يا الخنتيني تعرفين منو اني اكون؟ اني ذاك كان من يكتب يبكي حتى الزقيرون، وكثير ناس سمعت قصتي وقاموا يعانون، واول واحد بيهم الملك جبريل. قصتي ويا عواجيله مو مثل هذا وهذاك، قصتي بها اساطير وما اكتب الخاطرك بس على اشدار من حرير. وحتى طيرنا مال الحب من ور خيانتك قام ما عاد يقدر يطير، وهسه قصتنا راح اكتبها بدم مال الخنزير. واذا ما دعيتي لانساك اريد اشوف قباض الارواح وراك. تدرين صار بيا وراك ورا خيانتك؟ صار بيت المستشفى وقدايم مقذيات، وليلة العشاء قضيها بغرفة العمليات. انا اللي علمتك ترمي، ما قلت لك تحطها بظهري، ويجي الليل ما اتانيك، اتاني بس ملك الاموات.